السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده من حلقاتنا. وطبعا انتوا عارفين ان اي حاجه بتقع في ايدي لازم اعمل لكم عليها حلقه. وزي ما انتم شايفين النهارده وقع معانا كيسه جيمنج. هنعمل لها ريفيو كده ونبص عليها ونشوف مكوناتها ونشوف كل الاجزاء بتاعتها، ولو قدرنا نعمل لها طبعا تجربه او كده يبقى الدنيا تمام، ما قدرناش يبقى المهم ايه، ادينا برضو خدنا فكره. ويلا بينا نشوف المكونات بتاعة الكيسة دي. اول حاجة طبعا زي ما احنا شايفين المذر بورد برو او ام اس اي بي 760، شريحة البي 760. هي طبعا من الجيل ال 14. بس زي ما احنا شايفين بقى، انا مش عارف يعني هل هي دي من فئة الاتش ولا لا، لان ما شفتش العلبة بتاعتها. لكن زي ما احنا شايفين بصوا، الفي رام ودوائر الطاقة للاسف حوالين البروسيسور ضعيفة جدا، يعني ما فيش حتى عليها هيت سينك ولا حاجة. فواضح ان هو مقلل في البوردة شوية عشان يعلي بقية الامكانيات. وزي ما احنا شايفين البروسيسور داخل عليها طبعا، او متركب ب 8 بن اهو. ده كده بصوا زي ما احنا شايفين دوائر الطاقة حوالين البروسيسور للأسف ضعيفة جدا جدا جدا. وحتى يعني مش عارف هي كام تعتبر، ادي كده 5 و3 8. الفي رام بتاعتها تعتبر ضعيفة جدا، فمش عارف بقى الدنيا عاملة ايه، لكن ماشي مش اشكال. تعال نشوف بقية المكونات برضو. هنا طبعا زي ما احنا شايفين جايب لها رامتين كروشل اللي هم من غير هيت سينك، كل واحدة 8 برضو بنفس الموضوع عشان يقدر يقلل شوية في الامكانيات بتاعة الكيسة، او يقلل في السعر شوية. بعد كده تعالوا برضو نبص على كارت الشاشة. طبعا كارت الشاشة اهو جي فورس ار تي اكس 4060 8 جيجا. النسخة بس عايزين نشوف النسخة، نسخة جالاكس. نسخة جالاكسي يعني ممكن نقول ان هي مش واو قوي، لكن نسخة تعتبر اقتصادية. طبعا دوائر الطاقة بتاعت الكارت دوت بتبقى ضعيفة الى حد ما شوية، لكن الدنيا ماشية. واهو يعني هنشوف، نحاول نشوف اداؤه معاكم، هنحاول نجربه كده. طبعا هي النسخة بمروحتين، هو 4060 8 جيجا. حاطط له طبعا هنا هو كمان هارد اس اس دي عادي. طبعا في الام دوت 2 اهو، يعني هو حاطط هنا ام دوت 2 تحت الهيت سينك دي. هنحاول نشوف الموديل بتاع الام دوت 2. لكن حاطط واحد اس اس دي كمان للاستورج بقى، عامله حاطه كروشل برضو نفس الحكايه. طبعا كروشل بيبقى الى حد ما الدنيا مش غاليه قوي يعني، ماشي. وطبعا حطيت الستوك اللي جاي مع الهارد، سوري اللي جاي مع البروسيسور. ده طبعا الكوره الستوك بتاعه. كل ده حاطه بقى. بنشوف برضو هننزل تحت نشوف كمان الباور بتاعه، بحيث ان احنا يبقى عندنا كل المعلومه عن الكيسه. طبعا الكيسه اللي معانا زي ما احنا شايفينها من موديل انتك. انتك تعتبر من الحاجات الماركات الكويسه. وبصوا زي ما احنا شايفين كده من فوق، فيها طبعا الباور والريستارت، وفيها اليو اس بي 2 2.0 ومايك والكلام ده كله. وطبعا فيها 3.0 برضو اهو. تعالوا بس عايزين نشوف كمان بالمره الباور سبلاي بتاعها قد ايه. في طبعا 3 مراوح، وفي مروحه للاكزوست خلفيه. طبعا زي ما احنا شايفين يا جماعه الكيسه كومبو. الباور سبلاي طلع انتج برضو، وطلع كام 750. طبعا ال 750 يعني مناسب لل 4060 ال 8 جيجا. بس كده يبقى الكيسه كلها كومبو. طبعا البروسيسور بتاع الكيسه ديت 14700 الجيل، طبعا ال 14. و وهو طبعا في كارت شاشه داخلي، لان هو مش 14700 مش اف 14700 عادي يو. فهو في كارت داخلي. ومتهيألي دوت بقى كروشل، يعني متهيألي ان ده برضو جايبه هو كروشل الام دوت 2 ده. طبعا زي ما احنا شايفين كده الكيسة من قدام فيها 3 مراوح، ومن ورا فيها مروحة كلهم ار جي بي. طبعا ممكن تحط، لو عايز تحط مثلا ليكويد كولينج تقدر تحط 240 فوق، وتحت ممكن تحط 360. فمن الكيسات المعقولة يعني اقتصادية إلى حد ما. وطبعا زي ما قلنا قبل كده إن هي كيسة كومبو، وشكلها إلى حد ما مقبول، يعني مش وحش. وطبعا يعني التهوية فيها تعتبر معقولة. طبعا الكيسة من قدام فيها مش كلها، او تقدر ان هي تبقى مهواة، يعني كلها فيها فتحات تهوية. وبرضو من فوق في فلتر تقدر تشيله، بحيث ان انت تنظفه وتقدر ترجعه تاني.
طبعا زي ما احنا شايفين دي كده المواصفات بتاعة الجهاز، بس انا كنت قلت الرامات 16، لا الرامات 32، الشباية الواحدة 16، فيعني الاداء الى حد ما معقول. بس هو احنا شايفين ان هو مقلل في حاجات كتيرة عشان يقلل التكلفة ويبدأ ان هو يعلي في المواصفات، لكن الدنيا ماشية وتمام. فلو انت اول مرة بتشوفنا يا ريت تشترك معنا في القناة، بنتكلم في مواضيع كتيرة جدا. وما تنسوناش باللايك والشير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.